هناك اجتماع مع السيد رئيس مجلس الوزراء لرؤساء جمعيات المستثمرين، وهنطرح معاه موضوعات مرتبطة بالأعمال والمناخ والإصلاح، لكنها تفضل ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. لقيت كرسي؟ أنا مش شايف من النور اللي بيضرب ده. أهلا بيك. اللي هي ملهاش علاقة بالصناعة، على وجه العموم هنتكلم معاه عن زيادة موارد الدولة وضغط الإنفاق، وأيضا إصلاح ميزان المدفوعات. فأنا إن شاء الله عندنا اجتماع آخر مع السيد رئيس مجلس الوزراء، وإحنا على اتصال بوزير المالية أيضا والدكتورة سحر نصر لتحديد اجتماعين للمجلس أو رؤساء